إلى حاكم مصرف لبنان رياض سلامة. خلصت ال party وكل الألاعيب والهندسات المالية انت والمصارف وصيرفة بدارهم ما بقى ينصرفوا. بس أنا بدي أقول لك شيء قبل ما تفل، أنا و60% من الشعب اللبناني بفضل المصارف ودعم مصرف لبنان أخذنا قروض وعلى 30 سنة واشترينا بيوت. ولسخرية القدر بفضل السياسيين الفاشلين والفاسدين وانهيار الليرة ولعبة صيرفة بالسوق السوداء قدرنا سكرنا حق بيوتنا بسنة واحدة. أنا من الناس اللي هاجموك وتظاهروا ضدك، وأنا مصرة أنه أنت شريك مع السياسيين الفاسدين، بس أنا مثل غيري صار عنا بيوت وسند أخضر. أنا ما بعرف إذا بحبك ولا بكرهك، بس صار لازم ترحل حتى نشوف هالسياسيين الفاشلين والفاسدين عم بده يكبوا فشلهم هالمرة. مع السلامة يا سلامة. بيقول المثل يا رايح كتر قبايح. أنا بدي أقول لك please، إذا أنت رايح فضاح ال data اللي عندك وكشوف القبايح. صح صح.